ازيكم؟ لسه مخلص جري وقلت اصور شويه بره. الجو ظريف. الساعه 9:30 تقريبا او 10 الا ربع الصبح. درجه الحراره -4، بس الاحساس الفعلي -9. بس يوم تلاقي برد ويوم تلاقي الجو كويس. المره اللي فاتت كنت عايز اصور بره، لقيتها بتتلج الصبح، وبعدين في نص اليوم الشمس طلعت والتلج ساح. وهو ده الربيع الفنلندي، اصعب من الربيع العربي بكتير. الطريق اللي بجري فيه هوريكم الصورة بتاعته في الشتاء عاملة ازاي. بس انا هوريكم حاجة ظريفة جدا، علشان في انتخابات مجلس الشعب قريب، فالناس برضو اللي هي المرشحين يعني بيلزقوا معلقاتهم في الشارع والاعلانات بتاعتهم. زي ما انتم شايفين دي الناس اللي مرشحة نفسها والكلام ده. بس هو في فرق يعني زينا بالظبط، هو بيلزقوا برضه في الشارع، بس هما بيحطوا زي ما انتم شايفين كده في الشارع عواميد بيلزقوا عليها وبعدين بيشيلوها بعد ما الانتخابات تخلص. عمرك ما بتلاقي حاجة ملزوقة على الحيطة ولا السور ولا أي حاجة يعني، لأن النظافة من الإيمان. على بنزين قلت برضه أوريكم أسعار البنزين عشان تعرفوا الناس بتعاني هنا ازاي. ده أتوبيس عام معدي من جنبي. الأتوبيسات هنا كبيرة شوية. اهو وصلنا شارع رئيس اهو كبير، 4 حارات رايح و4 حارات جاي. بصوا بقى زحمة ازاي. طبعا علشان النهاردة يوم حد يعني، وده اجازة الاسبوع، لكن في الايام العادية بيبقى زحمة جدا، بيبقى مثلا 10 عربيات ولا حاجة. بس كده النهارده زي ما قلنا هنكمل كلامنا عن الشارع. هبدأ بيها في الأطفال والتعامل مع الأطفال في الشارع. الأطفال الغرباء يعني اللي أنا ما أعرفهمش هنا. طبعا ما ينفعش بأي حال من الأحوال ألمس طفل مش تبعي، يعني ما ينفعش أمشي في الشارع وأمسك خدوده وأمسك شعره أديله حاجة ياكلها. الكلام ده ما ينفعش خالص يعني. لكن في مصر الموضوع ده عادي شوية، بس هتكلم بالتفصيل فيه لما اطلع بقى البيت ان شاء الله. اشوفكم بقى فوق في الدفا. سلام. شفتوا الشارع الفنلندي عامل ازاي؟ بس للأمانة الناس كانت اجازة الجمعة والسبت وحد واثنين، فناس كتير مسافرة، فاللي شفناه ده ما يعتبرش مقياس. بس ان شاء الله هننزل ونصور تاني لان الجو بيتحسن. نرجع تاني لمصر والتعامل مع الاطفال اللي معرفهاش في الشارع. انا عارف ان هو عادي ان احنا ممكن نلمس طفل او نديله حاجة ياكلها، او ساعات كمان بنطلب ان احنا نتصور معاه. بس نظرا للاحداث اللي بتحصل في مصر دلوقتي، من خطف، من ناس مريضة نفسيا، من امراض معدية، يا ريت نحط نفسنا مكان الاب والام ونقدر هما ازاي خايفين على طفلهم ومش عايزين حد يقرب له. فبلاش نقرب بزيادة عن أطفال ما نعرفهاش. تاني حاجة في موضوع الشارع، أخذ الحق في الشارع. يعني مثلا مسكت حرامي، عملت حادثة والراجل التاني مثلا هو الغلطان، ليا باقي نص جنيه، تلاقي ناس بتقولك خلاص يا أستاذ، حرام عليك يا أستاذ، انت هتقبل على نفسك العوض يا أستاذ، ده نص جنيه يا أستاذ. مع احترامي للناس كلها، بس ده حقي، انا صاحب حق وعايز اخده. مش لازم تجبرني ان انا اعمل اللي انت عايزه من وجهة نظرك او اللي انت شايفه صح. انصحني بس مش لازم تجبرني وتشوف ان انا غلطان ان انا عايز اخد حقي. هحكي لكم موقف اكيد ناس كتير هتبقى مختلفة معايا فيه. كنت مسافر من مصر لفنلندا،
ونزلت في تركيا ترانزيت. انا لما بحجز طياره بحجزها من فتره طويله، لاني بختار الكرسي اللي انا بقعد فيه. انا بحب اقعد جنب الشباك علشان بنام، ببقى بقرا، بريح، اي حاجه. فطلعت الطياره ما كانش لسه حد جه قاعد جنبي. بعدين شويه جت واحده ست تركيه ومعاها طفلين، فطبعا هي مكانها 2 جنبي، وهي التالت المفروض يقعد في حته تانية. فلقيت المضيفه جات لي وقالت لي لو سمحت ارجع ورا علشان الست تقعد مع اطفالها. فانا بصيت لقيت ورا ده مكان في النص، فقلت لها اسف ما بحبش اقعد في النص. فطبعا الست استغربت. بعد كده بقى المضيفه نادت رئيسه المضيفين من بره الطياره اصلا، قالت لي لو سمحت انت مكانك اتغير دلوقتي ولازم ترجع ورا. قلت لها نعم، يعني ايه مكاني اتغير؟ مفيش حاجه اسمها كده. طبعا الناس محدش اتدخل خالص لان هم كانوا كلهم اجانب. في الاخر سالت الراجل اللي قاعد ورايا ورا الشباك جنب الشباك، قالت له ممكن تقعد في النص؟ فقال لها مفيش مشكله. فقالت لي خلاص ممكن حضرتك ترجع ورا وتقعد جنب الشباك. قلت لها ما عنديش مشكله، هو ده اللي انا بتكلم فيه، انا مش عايز اقعد في النص وده حقي. الشاهد من الموضوع، انا عارف ان الناس ممكن تكون معترضه لان الست ومعاها اطفال والكلام ده، دي من وجهه نظر. لو بصينا لها من وجهه نظري مثلا، ممكن اكون تعبان، ممكن اكون عايز انام، ما بحبش اقعد في النص. ممكن نبص لها من وجهه نظر تانية اللي هي الايثار، صح؟ بس هي النقطه ده قراري، انا اللي اخد القرار، انا اللي اقول هاؤثر ولا مش هاؤثر، انا اللي احدد، انا اللي عارف ابعاد الموضوع كلها، انا اللي عارف نفسي من جوه، وانا اللي صاحب الحق، وانا اللي لازم اخد القرار. مش اي حد ممكن يتدخل ويقول لي اللي انت بتعمله ده غلط، لان اللي انا بعمله ده مش غلط، هو ده حقي. انا ليا ان انا اتنازل عن حقي حسب الموقف اللي انا شايفه او لا. احنا ساعات بنحكم من وجهة نظرنا، من الموقف اللي احنا شايفينه صح او اللي احنا هنتصرف فيه لو احنا في الموقف ده، بس انت لازم تعتبر كل الامور اللي انت مش شايفها. في هنا موقف حصل قدامي. احنا عندنا تبة كده صخرية في الشتاء بتبقى طبعا متغطية بالتلج، فالاولاد بيبقى عندهم بتاع بلاستيك كده بيركبوها وبيتزحلقوا من فوق لتحت، وبيتزحلقوا دايما في النص، والجناب بيطلعوا عليها تاني لفوق. فكان في ولد حوالي 6-7 سنين بيتزحلق، وبنت حوالي 2 واقفة على جنب. فالولد راح ناحيتها وراح خبطها فطارت ووقعت، بس الحمد لله ما حصلهاش حاجة لأن هي وقعت على التلج. فأم الولد راحت لأم الطفلة واعتذرت لها وعلى الموقف اللي حصل. فالولد لما خلص وجه فبيقول للبنت انت الغلطانة، انت اللي كنت واقفة قدامي. فوالدة البنت قالت له لا انت الغلطان، انت كان المفروض تنزل في النص، انت اللي رحت ناحيتها، ولما شفت حد قدامك كان ممكن تفرمل. اللي عجبني ان والدة الطفل ما اعترضتش خالص على كلام والدة الطفلة مع ابنها، لان هي على حق وهي بتفهمه وبتكلمه باحترام، بتفهمه غلطه. ما قعدتش تقول لها انت ازاي تكلمي ابني كده، انت مش عارف ايه. الشاهد ان انا اقف مع الحق حتى لو مش مع ابني او بنتي في الشارع. لو هم غلطانين ما دافعش وانا مغمض عينيا، لا انا اشوف الصح فين والغلط فين والحق مع مين وادافع عنه. ربنا بيقول واذا قلتم فعدلوا ولو كان ذا قربى. في الاخر ما تفرضش على الناس وجهات نظرك، ميولك، ارائك، بالذات في موقف انت ما عندكش الصورة الكاملة بتاعته. عايز تنصح انصح، بس ما تفرضش. من الإنسانية إنك تحترم وتقدر آراء ورغبات الناس التانية حتى لو أنت شايفها غلط أو تافهة، لأن هما ببساطة هيشوفوك إنسان جامد. المرة الجاية هنتكلم على الشغل. أشوفكوا على خير. سلام. لو عجبك الفيديو اعمل شير، ولو ما عجبكش ياريت تقول لي ما عجبكش ليه.